Hello حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاقة لكم طبعا كومة. اليوم حابة اخذكم وياي ب vlog سريع. رايحة اجيب علاوي، واليوم رايحين نتسوق شوية. مشتهية طبعا همبرجر دجاج، بس مشتهيتها من ايد ماما، ما مشتهيتها من المحلات وهاي. فرايحين ناخذ همبرجر ونروح لماما قبل، خليها تسوي لنا اياها وناكلها. اهم شيء. اسمع عليها. لا. هلا. اهم من خلف الكواليس، هلا من خلف مرتين تقول لنا هلا، افتهمنا والله. فيلا تعالوا، هذا ال vlog راح يبلش هسه. طبعا الاجواء حبايبي هنا بمنطقتنا كلش حلوة، والجو بعد ما احكي لكم عنه. وهنا دق الجرس والجهال كلهم طلعوا برا وبقى بس علاوي، وهذا اجى علاوي. هلا بعلاوي، هلا باخويا، هلا هلا. Hi شات، يلا come. وهنا وصلنا لل market، تعالوا يلا ندخل. طبعا اخذنا الردنا، هسه رايحين للسما نطلعنا. يلا تعالوا. وهنا كان ماما تبلش تثرم الدجاج. وهسه ماما شو راح تحطين؟ ماما خليت نص راس بصل وسن سنين ثوم بس للتطعيم مال الهمبرجر، وبعد توابلها اخليها لازم. تمام، انتظروا مو تطلعون من الفيديو. وهسه ماما شو راح تحطين لنا؟ اليوم عالم ياسمين ويانا راح تسويني على اليوتيوب. اليوم راح نشهرها لأمي. خليت اثنين خاشوقتين كبار مال بقصة. بقسم، وخليت ملح وفلفل حار اختياري طبعا، بابريكا هذا. حوالي شو لأن حيصير الجهال الطعم اليوم؟ يحبون البابريكا. هاي اليوم على مود ياسمين وشوي راح ماماتي أذب دارك شلون؟ زيت، وأنا بعد راح أعجنها، أعجن لك إياها وتقولين ماما سوت لي كباب همبرجر ما له هنة. اويلي يابا، اذا من ايدك اكيد ما لها هنة. مو؟ اكيد. يعطيك عافية مقدما. حياتي. وهنا جهزت، وهسه بنقليها ما الشكل. اويلي يابا. طبعا هنا حضرت ال tomato، الطرشي، الزيتون، الخس. طبعا انا احب السراتشي والصوص، وهاي اللفة مالتي بابا. اويلي يابا، ما لهن تخبط.